السلام عليكم. احنا اتكلمنا قبل كده في الميكانيكال فنتيليتور كله، يعني الكونفنشنال والنون كونفنشنال، الهاي فريكوانسي، واتكلمنا في الانفيزيف والنون انفيزيف، كل انواع الهاي فريكوانسي، وتعرضنا لكل التفاصيل فيها. بس تحديدا ممكن ناخد بعض الحاجات كده، بعض النقط جوه كل حاجه من دول ونتكلم عليها اكتر شويه. الحقيقه انا اخترت موضوع التايم كونستانت لانه لاحظت ان كتير بيسالوني عنه وهوش مفهوم قوي، فعايزين ايه نفهمه كده بطريقه سهله. خلينا ناخدها واحده واحده كده بالراحه كده. موضوع التايم كونستانت هو ده، موضوع التايم كونستانت ده هيفيدك في ايه؟ في حاجه اسمها الانسبيراتوري تايم. ان انت جبت بيشنت وحطيت له اندوتراكيال تيوب وحطيته على الميكانيكال فنتيليتور، المفروض ان عندك في حاجه في السيتنج اسمها انسبيراتوري تايم. الانسبيراتوري تايم ده وقت، هتعرفه ازاي؟ عشان نعرف الانسبيراتوري تايم عايزين عندنا حالتين. الحاله الاولانيه ان يكون عندك انت بتحط البيشنت على انيشال سيتنج او بتحطه على سبسيكوينت سيتنج، يعني انت لسه يا دوب عامل لي انتوبيشن وبتحطه على الاندوتراكيال تيوب وبتحطه على الفنتيليتور، فده اسمها انيشال سيتنج. وبعد كده سبسيكوينت بقى بعدين، بعد شويه، بعد يوم، بعد اتنين، بعد ساعات، انت بتظبط السيتنج دي اسمها السبسيكوينت سيتنج. طب هنظبطها ازاي بقى الانسبيراتوري تايم؟ اول حاجه عشان نظبط انيشال سيتنج احنا بقى بيهمنا في الوقت ده التايم كونستانت. طيب ايه بقى قصه التايم كونستانت؟ ببساطه شديده هو مجموعه من العلماء جت في دماغهم فكره، قالوا هو دلوقتي احنا بناخد انسبيريشن واكسبيريشن، سواء النورمال العادي اللي احنا فيه ده، لقوا ان هم حابين يعملوا ستادي للانسبيراتوري تايم، يعني الانسبيريشن احنا بناخده في وقت قد ايه وبناخده ازاي، ايه الباترن في انسبيريشن، يعني كميه التايدال فوليوم اللي انت بتاخدها في الانسبيريشن بتبقى متقسمه ازاي حسب الوقت. يعني انت بتاخد انسبيريشن ازاي؟ بتعمله كده ولا ممكن تعمله كده ولا ممكن تعمله؟ طيب هم عايزين يعرفوا النورمال، او هم بيعملوا استادي للنورمال، فلقوا النورمال دوت باختصار كده قسموه لخمسه فيزز، خمسه تايمز، سموا كل واحده منهم هي التايم كونستانت. يعني تايم كونستانت 1، تايم كونستانت 2، 3، 4، زي ما شايفين في الشكل كده. يعني كل فيز من دول بيدخل فيها تايدال فوليوم، فلقوا ان الفيز الاولى يعني من التايم كونستانت بيدخل فيها حوالي 63% من التايدال فوليوم، وبعدين الفيز الثانيه بيدخل 85، وبعدين 93، وبعدين 95. فلقوا انه بيدخل كميه كبيره قوي من التايدال فوليوم، نسبه كبيره قوي تصل تقريبا لل 95% في خلال الثري تايم كونستانت، يعني الاولاني والثاني والثالث. عايز اقول لكم انه باختصار التايم كونستانت هو ايه؟ هاو فاست انسبيريشن وهاو فاست اكسبيريشن برضو، يعني انت بتعمل انسبيريشن واكسبيريشن، ايه الباترن ده؟ بتعمله بسرعه قد ايه؟ خلاص. وده على فكره يخليك تسال سؤال مهم قوي، يعني علشان ده الرد عليه، اللي هو ايه؟ ليه نيونيت؟ انت عندك نيونيت اذا كنت نيوناتولوجيست يعني او بيدياتريك، ليه النيونيت النورمال ريسبيريشن عنده مثلا 50 55، يعني 60 او اكتر بقى هيبقى تكبنك، لكن خلينا نقول في النور ليه هو كده 55 50 مثلا. وليه انت مثلا كادلت النورمال بريزنج ريت عندك مثلا 15؟ مش حاجه غريبه شويه؟ انت يعني هل سالت نفسك السؤال ده قبل كده؟ يعني قلت ليه انا بتنفس 15 بينما النيونيت بيعمل 50؟ هو بقى علشان التايم كونستانت. ايه حكايه التايم كونستانت؟ هم جم من حوالي قول 70 سنه مثلا كده، جه حد
من احد العلماء وعمل استادي للموضوع ده، راح قسم التايدال فوليوم اللي بيدخل في الانسبيريشن او في الاكسبيريشن الى فيزز، سمى كل سماها تايم كونستانت، وقسمها الى 5 فيزز، تايم كونستانت 1 و2 و3 و4 و5. تمام. طب على حسب ايه بقى التايم كونستانت ده؟ هو فورمولا بتقول ان التايم كونستانت وبيعبر عنه بكي هو ايكوال للكومبلاينس اللي هي السي تايم ريزيستنت اللي هي الار. يبقى التايم كونستانت كي ايكوال كومبلاينس تايم ريزيستنت. يعني ايه؟ يعني مهم قوي تبقى عارف رياضه في الموضوع ده، تبقى عارف ان الفورمولا اللي هي ممكن ليها بسط ومقام، يعني دومينيتور تحت والنيومينيتور فوق، تبقى عارف ان الفورمولا لو النيومينيتور اللي هو البسط اللي فوق كبير يبقى الرقم كبير، يبقى الناتج، يعني الناتج الفورمولا كبير، ولو الدومينيتور اللي هو المقام كبير تبقى عارف ان الناتج هيبقى صغير. خلاص؟ طيب ده معناه ايه؟ لان دي الفورمولا دي عاده بستخدمها كتير في الريسبيريشن زي الكومبلاينس، يعني لما هي اللي تشينج في الفوليوم على اللي تشينج في البريشر، لو انت طبقت دي هتقدر تفهم اكتر موضوع الايه، ان الفورمولا تبقى عامله ازاي او تحسبها ازاي. طيب خلينا في التايم كونس، هو ايكوال كومبلاينس تايم ريزيستنت. يعني معناها ايه؟ معناها ان لو الريزيستنت هاي يبقى التايم كونستانت هاي، معناها ان الكومبلاينس لو هاي كبير كومبلاينس يبقى التايم كونستانت هاي. خلاص؟ طب يعني ايه برضو؟ يعني لما تيجي تحط البيشنت على انيشيال سيتنج تظبط انسبيراتوري تايم، لو بيشنت عنده تايم كونستانت كبير يبقى لازم تحط له انسبيراتوري تايم كبير، بيشنت عنده تايم كونستانت قصير يبقى لازم تحط له تايم انسبيراتوري تايم صغير. خلاص؟ طيب لما تيجي تحط البيشنت انيشيالي على الميكانيكال فنتيليتور هيطلب منك تظبط له التايم الانسبيراتوري تايم، هتسال نفسك احطه قد ايه؟ في الحاله دي بقى لازم تكون عارف ايه هو الديزيز اللي عند البيشنت، ايه هو الباثولوجي اللي موجوده عنده والباثوفيسيولوجي، هل هو مشكلته في الريزيستنت ولا مشكلته في الكومبلاينس او في الاثنين؟ يعني بمعنى ايه؟ ان عندك لو عندك ديزيز ريزيستنت فيه فيري هاي والكومبلاينس تقريبا فيكسد يبقى ده تايم كونستانت كبير. لو عندك بيشنت الكومبلاينس قليله قوي والريزيستنت تقريبا ذا سيم او كبيره شويه يبقى معناها ايه؟ معناها انه التايم كونستانت هيبقى صغير قوي طالما الكومبلاينس هي الدومينانت وهي صغيره. يبقى انت بتبص على الديزيز وتعرف ايه مشكلته، هل مشكلته في الريزيستنت ولا مشكلته في الكومبلاينس، وهل هي كبيره ولا قليله، وعلى حسب ده تقدر تقول ان التايم كونستانت عنده هيبقى كبير او قليل، وحسب التايم كونستانت هتفهم انك انت محتاج تحط الانسبيراتوري تايم كبير او صغير. انيشيالي في النيونيت بشكل عام لو هو less than 1 كي جي بنحط 0.3 انيشيالي، لو هو من 1 كي جي ل 2 كي جي بنحط 0.35، لو هو اكبر من كده كبير اكتر من 3 كي جي ممكن نستخدم 0.4 لو هو كبير. وبعد كده دي الانيشال سيتنج. طب في السبسيكوينت سيتنج بترجع بقى تبص على حاجه مهمه قوي اسمها الفلو كيرف. الفلو كيرف ده بيقدر يساعدك ان التايم الانسبيراتوري تايم اللي انت ظابطه ده مناسب للبيشنت ولا لا، لانه ممكن يتغير بعد كده. يعني انت ممكن تظبطه دلوقتي في الانيشال سيتنج وبعد ساعتين 3 4 تلاقي البيشنت ان لانج ميكانيك اتغيرت، تكون مثلا الريزيستا كانت هاي وبعد كده اتحسنت، فانت محتاج تغير الانسبيراتوري تايم. هتغير الانسبيراتوري تايم في الحاله دي على حسب ايه؟ على حسب الفلو كيرف، وده قلناه بالتفصيل الحقيقه في المره اللي اتكلمنا فيها عن الكيرفز واللوبس، اتكلمنا فيها بالتفصيل. لكن باختصار انت بتبص على الكيرف، الفلو كيرف في انسبيراتوري ليمب واكسبيراتوري ليمب وفي بوز جنبهم. البوز دي لازم تكون موجوده ما تبقاش طويله، ولو طويله لازم تقلله، ولو ما تبقاش يعني ما ينفعش تبقى مش موجوده، اللي هو كات بتوين السادن كات بتوين الانسبيريشن والاكسبيريشن. المفروض لو هو كده كاتد وسادن دروب يبقى لازم تزود شويه الانسبيراتوري تايم عشان يبقى هو المفروض يكون الكيرف زي ما انتم شايفين كده انسبيريشن سمول بوز وبعدين اكسبيريشن، ما يبقاش البوز دي كبيره
ولا ان هي تبقاش موجوده. دي كانت بريف كده صغير وتركيزا على الايه، على التايم كونستانت، عشان نبقى فاهمين يعني ايه تايم. يعني مطلوب ان هو يتفهم، يعني تبقى فاهمه كده، مش انك انت تقراه وتقعد تحفظه او تحاول، لازم تبقى عارف يعني ايه تايم كونستانت. وعلى فكره هو الفيسز دي بتاعت التايم كونستانت هي فيكسد سواء في الديزيز او النورمال، لكن اللي بيفرق فيها هو كميه التايدال فوليوم. يعني كل الناس عندها في الفيرست تايم كونستانت بيدخلوا مثلا 63%، كلهم كده حتى لو هو ديزيز. بس الفكره بقى ايه، هو بيدخل ال 63 دول قد ايه وبيعملهم في وقت قد ايه. لكن في التايم لكن هم كفيرست تايم كونستانت هم ثابتين، لكن في واحد ممكن يعملهم في وقت قصير وواحد يحتاج يعملهم في وقت اطول. شكرا جزيلا، اتمنى الموضوع يكون مفيد. السلام عليكم.